ورحمة الله وبركاته. أنا أخيكم راشد بن سالم بن قطفة آل فهاد المري، وحبيت أوضح لكم الواقعة اللي حصلت اليوم في المعيذر اللي هو إطلاق النار. لازم نوضح لكم القضية من بدايتها، والظلم اللي حصل علينا سنة 2007 من حمد بن خليفة وحكومته. المشكلة سايرة بين هذول اللي حنا نطلب وبين آل دلوان من هالكويت، وما لنا خص بالسالفة. احنا جيناهم زيارة كعواني، بيننا وبينهم عنوة، وجيناهم زيارة، اعتدوا علينا. تخيل يعتدون عليك في أهم موقع في البلد، موقع للناس يدورون فيه العدالة ويدورون فيه الأمان. اعتدوا علينا في المحكمة وعند القاضي، اعتدوا علينا 16 رجال مدججين بالسلاح الأبيض من غير اللي خارج المحكمة بالرشاشات. فإحنا جايين نزور عوانينا وما لنا لوقف من دونهم، مع أنهم سودان وجيه وجبناء ولا فيهم خير. وقفنا من دونهم كأي رجل شجاع يوقف من دون عانية ولا من دون أي واحد خلف ظهره، حتى لو أنه بنغالي. وقفنا من دونهم، والله نصرنا على اللي اعتدوا وخذينا السلاح منهم، وصار اللي صار. احنا امتنعنا فيهم، راحوا صوبخي برا وقتلوا المعتدين وراحوا للحكومة، جودتنا الحكومة ودخلنا في السجن. يعني تخيل يا شعبنا، تخيلوا ان كل واحد يحط نفسه في موقفي، سواء انه امير ولا شيخ ولا مواطن، ولا حطوا نفسكم في مكان اللي انا عشت فيه، الألم اللي انا عشت فيه. يعني يعتدى علي في حكومتي، في محكمة دولتي، وأضرب بالسلاح الأبيض، ويطلع على أخي برا ويقتلونه بالسلاح الرشاش، وأقعد في السجن بألامي وبأحزاني 3 شهور في الزنازين انفرادي، لا أكلم ولا أعرف من اللي رايح ومن اللي جاي، أنا واحد من أخواني. طيب، 3 شهور انفرادي، ما أعلم إيش اللي ساير ولا أعلم من أخي أصلا أنه انقتل في هذه القضية. بعد عادني في السجن وفي الأحزان إلا أنصدم يدخلوا علي ناس مقربين من الأمير ويقولوا لي أخيك مات وقدر الله ما شاء فعل ولازم لك تنازل، وإحنا ناتي القانون من فوق. فقلت لهم أخي مات الله يرحمه وله أخوان، وحقنا والله ما يروح لو أنه ورا الأمير نطلعه، الأمير نفسه. قال إحنا واحد منهم اللي جانا وراح أذكر اسمه اللي هو عبد الله أبو صلعة، معه ابن عفيفة فليخ، قال إحنا نجي القانون من فوق. قلت أنت تجي القانون من فوق وإحنا نجي روس الرياجيل من فوق. طيب، قعدنا في السجن وإحنا راضين بعدالة. يعني ثقتنا كان في حكومتنا قوية، ثقتنا كان في حكومتنا قوية إنها راح تعطينا حقنا، وقلنا لهم هذا الكلام. إحنا ثقتنا في حكومتنا قوية وراح تعطينا حقنا، متأكدين، أمنا بالله وبالشرع وبالحكومة. احنا ما سوينا شيء ولا اعتدينا والله لن نحمل سلاح. ومن ضمنهم اللي جاوا الشيباني قال عيالك لابسين لبس باكستان اللي هو بن قراب، الله لا يرحمه، لحيته اللي كلها ذنوب، الله لا يرحمه. وبإذن الله إنه قابله عند رب العالمين واخذ حقي منه، وما خذيت حقي منه راح اخذ حقي من عياله بإذن الله. المهم نحن دخلنا، انصدمنا، جاء الحكم، طلعوا الرجال المعتدين. تخيل معتدي بالتحقيق ثابت عليه واعترافه انه مبيت النية ومعتدي بالسلاح الابيض على المحكمة، يطلع براءة وانا اقعد السجن. طيب، طلعهم براءة وانا يلي اخي مقتول ومعتدى علي، بدل ما انك تواسيني جايني تقول تنازل من اخيك. هذا وين عدالة؟ احنا اذا حكومتنا ما عطنا عدالة، وين يعني الاجنبي بيعطينا ولا الدولة الثانية بتعطينا حقنا؟ قعدنا، ارسلنا رسالة، وجهنا رسالة يعني كرسالة للحكومة، نحن ما راح نتنازل من حقنا. دفعنا فلوس لحد العساكر المرتزقة اللي في الشرطة اللي عبد الله بن ناصر جابهم المرتزقة، دفعنا فلوس فاخترقنا السجن وسيطرنا عليه بسلاح أبيض 2. وما قدر الله وشاف عنهم ما قدرنا عليه، انه ما صادفت وقت زيارة القاتل. بعدها عطونا الإداري 4 سنوات، 4 سنوات إداري
وبن طيس يقول أي واحد إداري يأتي عندي أنا أطلع الباب، وبن طيس كذاب. قعدنا 4 إداري وشيباننا يأتونه ما حد جاه، ما حد وقف معنا. هذه بعدها بعد ما طلعنا 4 شهور 4 سنين عفوا انصدمنا بعد ما طلعنا أن قاتل أخونا أنه براءة. فأخذنا السلاح أنا وأخوي الرشاش وسيطرنا على السجن المركزي اللي فيه 250 عسكري وضابط مدججين بالسلاح. لكن هم مرتزقين، يعني مرتزق همه راتبه ما همه الدفاع ولا هم الشيء. لكن نعرف نثق ان اي مرتزق في ذا البلد انه ما راح يدافع عن هذا البلد الا ابناء البلد اللي مثلنا وشروان من هالقطر الاصيل مو بالمجنس. سيطرنا على السجن ولا نبغي نقتل حد، كلها توجيه رسالة نحن غضبانين من ذا الكلام. عطونا بعدها 25 سنة مؤبد أنا وأخي. وأول ما عطونا يتينا بن صميخ اللي هو يقول حقوق الإنسان، وهو كذاب، لا عنده حقوق الإنسان ولا عنده أي حقوق، ولا حتى الحيوان يأخذ منا أي حق. جانا ابن صميخ قال لي يا تنازلون من أخيكم عند الأمير يا أنكم تقضون حكمكم 25 سنة. ما لنا إلا الطريق نحن نتنازل قصبة، جبرتنا الحكومة نحن نتنازل. وأنا مش أنا وبس اللي عانى من هذا الظلم، ظلم حمد بن خليفة وظلم تميم، لكن حمد بن خليفة هو أكثر من ظلمنا في هذه القضية. فرحنا للأمير تميم قلنا هذا الشاب يمكن الله يهديه ويعطينا حقنا. فجيناه وقلت له يا تميم بن حمد أنت إذا ما أعطيتنا حقنا وسمعت كلامنا اعرف أن الوزير ولا الضابط ولا القاضي ما راح يعطينا حقنا، مع العلم أن القضاء غير عادل والقضاء غير مستقل في قطر وكله كلام فاضي، لا الأوامر تصدر من فوق على القضاء. بعدها جينا تميم بن حمد وقابلناه قلنا احنا جيناك لاني انا قلت لهم كذا عشان بس اصل، قلت اني راح اتنازل عشان اصل تميم علشان يمكن الله يهديه ويعطيني حقي. فجيت تميم جبروني على التنازل وقال لي حقكم عندي انا، وهذا كلامه يعرف كلامي هذا. قال لي حقكم عندي انا يا تميم، واي واحد يواجهك يقول لك شيء تدفل في وجهه. كنا رضينا بالله ان شاء الله نبي يعطينا حقنا. طلعنا لهنا من السجن انتظرنا قعدنا تميم وين تميم ما شفنا حقنا منه الا تفاجأنا الا قاتل اخونا مفرج عنه وعلى دوامه ومداوم. قررت انا قلت خلاص اصلا هذا اللي قاتل اخوي لا هو والله لو ان في قبيلته حد في راس السعاطير ولا في راسه هنا اني اقتله هنا، لكن ما كلهم اجبن من الثاني. قلت ما في الا على السنه والشرع اني اخذ حقي من الشخص اللي قتل اخي. فانصدمنا ان الرجال لهم طلع. كلمت اخوي قلت يا اخوي الوضع لازم نسوي ثار شامل ننتقم من كل من ظلمنا سواء من الامير ولا من عبد الله بن ناصر الظالم اللي ما يعطيه الطالب حقه، ما يعطيه الحق، اللي حتى ابونا عطاه شيبه عمره 75 سنه لا قدر عمره ولا قدر المرض اللي فيه معطيه اداري سجن تحريض من الناس علشان ما وافقنا وتنازلنا من حقنا. عطاه اداري. تخيل انت خليك في وضعي ابيك وانت تعطى اداري وفي دولتك وتظلم تسلب حقك الشرعي اللي الله. انا ما طلبت في اخذ حقي من الدوله ولا طلبت في الاراضي ولا طلبت في الاموال اللي تنهب، انا طالبت في حقي الشرعي اللي الله دمي ودم اخي. ما في حد يتنازل يخلي دم في قطر يتنازل من دم اخيه الا واحد جبان، لان هذا مو بقى العفو عند المقدره. العفو عند المقدره الى قد الحكم عليه الاعدام، يعني يا اني خلاص بكره اعدامه يا اني اعفي عنه لفلان ولا عفيت عنه لله. لكن هذا قصبه، انك قصبه تنازل عن اخيك ولا هذا مصيرك، تخلي حقك اللي الله شرع لك. ما بالكم بحقوقنا الثانيه الكثيره، وكل الشعب القطري يعاني من الظلم، يعاني. وراح اعدد لكم كل اهل قطر اللي نفس قضيتنا وصار لهم كذا. وانا يعني اي واحد يخلي دم اخيه في قطر انا اشوف انه مو برجال، وانه ما في خير، وانه جبان، وانه عاجز عن اخذ حقه. فبعدها
صار اللي صار هذه القضية. أي بعدها قلت لأخوي هذا الوضع ما يصير، لازم احنا ننتظر يا إن شاء الله حرب تقوم، يا ثورة من الشعب القطري اللي ما راح يصبر جازي من جازي. وأنا قابلت الآلاف، يمكن نص الشعب القطري غير راضي. كنا تقوم ثورة على ننتقم من حمد بن خليفة، وننتقم من عبد الله بن ناصر، ننتقم كل من شارك في ظلمنا، كل من شارك في ظلمنا راح ننتقم منه. فأنا هذا تخطيطي. قلت أخي أصبر أصبر، نص الله معنا، أصبر والله لا أخذ حقك يا حتى عبد الله بن ناصر وحمد بن خليفة، أخذ حقك منه والله إن ناخذه. الله الشعب الليبي أعطاهم، الله أعطاهم حقهم من القذافي مباشرة، ومن صدام حسين مباشرة، ومن كل الظلمة المجرمين. فأخي الله يهديه عصاني وقال لا أنا همني حقي وبروح، وخذ وفقه ذا الحين وراح ياخذ جزائه، مع اني اعرف انه ما راح يعين عداله اصلا في ذا البلد، لا هو ولا اي مواطن قطري. ليش؟ لان ما في عداله ولا فيه شرع. الشرع حمد بن خليفه وقف الشرع في قطر، وقف الشرع، وقف كل شيء اسمه الشريعه وقفه، عطله. وهذا من مهم من الاسلام انه يوقف الشرع ولا يعطيني حقي ويجبرني ويقهرني. ما راح نسكت. حم مجنس ولا جاين امس همي راتب ولا همي. الله ينصر اهل قطر كلهم. فانا مو انا اللي يعاني كل الشعب، ولا راح اذكر لكم كل الناس اللي نفس قضيتي، منهم عبد الله الفزيرة كانت الاخوه الحين صار له فتره وكل يوم نفس الشيء ولا عطى حقه. الدوسري اللي انقتل في الشحانيه جبروا على انهم يتنازلون من حقهم. الجحيشي اللي قتل الشايب، تخيل يا اخواني، تخيلوا شايب يطلع من صلاة الفجر ياتي واحد سرسري يدعسه ويدعمه ويمثل بجثته، تخيلوا انه يجبرها له عشان يتنازل منه. حد يتنازل من هذا؟ والثاني اللي قاتل خالته عشان ياخذ مالها، اللي هذه تعتبر قيله وما هو من حق الحاكم انه يخليه. نفس الشيء تنزل عنه. ابن عليان اللي انقتل ولده وخلي 3 أيام 4 أيام، خلي اجبر انه يتنازل عن ابنه. هذول امس الاحباب اللي هم ابن زهره نفس الشيء، نفس قضيتنا. ولا انا اسوأ، لاني انا ذقت الامرين، في القضاء وفي الالام وفي الحزن وفي الظلم في العداله، لكن هو اقل مني. لكن نفس الشيء اجبر. وانتم كلكم شفتوا رئيس الحرس الاميري يجبرهم على انهم يتنازلون ويجبر. وانا اقول رجلي خلي دم خيف في قطر هذا مو برجال، انا اشوف انه مرة ولا في خير، لما في عداله. هذاك اللي في السعوديه مثلا السيف عليه بكره تنازل ولا عدمناه، تنازل انت الجاه رياجيل بيض الله وجهك، تنازل انت من لله فبيض الله وجهك. لكن حن لا، حن ما يعتبر العفو عند المقدره، حن مجبورين، وكل الشعب القطري مجبورين. اخرهم ابن عفيفة اللي انقتل خوف الشارع. تخيل يعني وين المواطن يعين امن ولا السعاده وهو في الشارع حتى يخاف على نفسه؟ يقتل وبكره تنازل غصب عنك. ابن عفيفة امس التميم حاطم في رصيده 9 مليون، واليوم الثاني يقول له تنازل. رد اللوس عليهم قال لا ما تنازل من دم اخي، لعوزوه في وظيفته ولعوزوه في كل حاجه. انا حتى دمي طالبتهم فيه وانقهرت وسجنت عليه وكافحت، لكن هذه الحكومة ظالمة ولا تعرف العدالة، وراح أقولها اليوم وبكرة، وأنا أقولها إنه ظالم ومفسد وفاسد. حتى الوطنية من قلوب الشعب القطري، هز الوطنية عند كل قلب. أنا أكثر من دافع عن قطر، وأكثر من دافع عن الأمير نفسه شخصه، دافعت عنه ودخلت سجن علشانه دفاعا عنه. طيب، فهذا الواقعة اللي صارت لي. فاليوم أنا أطالب بحقوقي وأطلب من الشعب القطري، الشعب كله. أنا عارف أقسم بآيات الله أن 80%، أنا ما أتكلم على الشعب المجنس ولا المرتزقة، أنا أتكلم على أهل قطر الأصليين. أهل قطر اللي هذه حنا خلاص، أهل قطر يعتبرون ما عاد قطر بلهم، جابوا المرتزقة والمجنسين وهم خلاص وأحسن منكم في الوظيفة، وأحسن منكم في المرتب، وأحسن منكم في عند الدولة في المناصب. فأنا أطالب أهل قطر يوقفون وقفة واحدة ضد هذا الظلم وضد هذا القهر. نطالبون في العدالة والشرع
وإن شاء الله بإذن الله راح أوضح أكثر وأرتب أوراقي أكثر عن الجايات، عن الفساد، عن الحقوق المسلمين اللي في قطر تنتهك، وعن ثروات البلد، وعن اليوم نتكلم في كلش. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.